ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المهم اليوم غادي نشارك معكم الحوايج اللي وصلوني، الحوايج يعني اللي بغيت نشارك معكم. وصلني بزاف الحاجات، mais غنشارك معكم هاد الحوايج هادو اللي خاصين برمضان وعندهم علاقة بالمائدة الرمضانية وبالأجواء الرمضانية فقط. اما وصلوني حاجات اخرين ما بان لي ماشي ضروري يعني نشاركهم معكم. هادو عجبوني بزاف وكنت كنستناهم مده هادي، وعاد ربي سهل باش يجيوني، حيت انا تقريبا غادا في 5 ايام هبطت المغرب. يعني عاد كتب الله، انا ماشي انا، جابهم لي راجلي ملي مشى للمغرب، انا ما هبطتش المغرب وصافي. وقلت نشاركهم معاكم. معنات راقيين، معنات تحس بهم داكشي ديال الصناعة التقليديه، معنات خطيرين تاع النحاس وتاع الكريستال، شي حاجه نتاع التضخيم الاعلى، شي حاجة واعره. المهم هاد الطويجنات كانوا عاجبيني من امتى، صغيورين، هما صغيورين ماشي كبار، عاجبيني من امتى، بحال ربي سهل باش يوصلوني. خديت منهم خمسة. وهاد المبخره هادي حتى هي عجباني من امتى، كنشوف عند البنات، كنشوف عند الناس في انستغرام، كتحمقني وما سهلش الله باش نهبط للمغرب. من هبط راجلي جاوني من المغرب، تقدات لي مسكينه خالتي هادشي ورسلتو ليا مع هاد المبخره كذلك. وهادو تاع قالت لك اخر ما كاين، يعني ما عرفتش انا ما هبط المغرب شحال هذا. المهم زويونين وعجبوني بزاف، وسرغينه ريحتها تتحمق، عرفت واحد الريحة فيها خطيرة خطيرة خطيره. وهاد الطبيقات هادو تا هما غزالين تاع رمضان، فنين فنين بزاف. نفتحهم نحطو فيهم الشباكيه بريوه. انا غادي نقدم ان شاء الله معكم المعينات ومن بعد غادي نقدم معكم هادشي. وهذه في الاحمر فيها عيد مبارك، حتى هي زويونه وفنه. هادو هما اللي وصلوني من المغرب، هادو وصلوني من المغرب. غادي نشوف معكم كيفاش غادي نقدم فيهم معسلات رمضانيه. المهم هذوك السيبورات بثلاثة اللي كتشوفوا معايا فوقهم المرايه، هذوك حتى هما بعثوهم لي خالتي مسكينه اللي تقدت لي مسكينه هادشي كامل، وزادت من الفوق ال cadeau. من غير هادشي كاين حوايج اخرى رسلتهم لي مسكينه، الله يكثر خيرها والله يجي فاش رجع ليها. وكنقول لها من هنا شكرا بزاف، الله يحفظها والله يخليها صحتها مسكينه، هي تكلفت بهاد التقضيه ورسلت ال cadeau من الفوق. يعني اش غنقول لكم، الله يجي فاش رجع ليها وصافي. هادشي اللي كاين حتى هما غزالين فني، كنشوفتهم عندها، كنا دايرين vidéo appel كنهضروا على هادشي تاع التقضيه وحاطاهم في الصالون وعجبوني. قلت لها زوينة خالتي هاد السيبورات عندك، مسكينه مشات بعثتهم ليا. ايوا خالتي اش غنقول لك، شكرا بزاف بزاف، الله يجي فاش رجع لك. وهادشي اللي كاين. دابا غادي تشوفوا معايا الحويجات تاع اكسيون، هادو خايدهم من اكسيون. هاد الكيسان هادو اللي كتشوفوا دابا معايا فيهم واحد الرشمه دايرة فحال تاع الزليج المغربي، الزليج البلدي ديالنا. الا لاحظتوا دوك الطبيقات اللي خديت فيهم ديك الرشمه تاع الزليج، وهاد الكيسان كذلك، يعني كاين واحد التناسق بيناتهم. انا كنت غناخذ واحد الطرابش، ولكن شفت في انستغرام عجبوني عند مولات هذه اللي كتبيع هادشي، mais خالتي مشات عندها قالت لي الطرابش ماشي شي حاجة زويونه يعني هكذا في الواقع، خدي هاد الطبيقات راهم فنين. وفعلا عندها الحق، طلعوا زويونين عجبوني بزاف ملي جاو. هادو حتى هما نتاع les serviettes خديتهم، خديت هاد النوع زويون هكذا شي حاجة بلديه دايرين فحال دوك نتاع التسبيح زويون. خديت ال serviettes تاعهم في البيج، وهادوك في ال doré فيهم بسم الله. خديت ال serviettes تاعهم في الابيض، هادوك خديتهم من الانترنت عاد وصلوني حتى هما كنشاركهم معاكم. وهاد ال set راه مني ما كملتو حتى حمقني، حتى حمق، عرفتي حمقني عاد كملتو، لانه كيف ما كان حاط بزاف النقشات، يعني دوك الزواقه كتكون مختلفة. هادي شفتو كنقول لكم بنات فحال الطبيقه هذيك الرشمه اللي دايرين في البديع. قلت لكم ما كملتو حتى حمقني، حيت ما كنمشي كنلقاهم كاملين. كنلقى مثلا زلافه في هاد الزواقه بوحديتها بقات، كاس كنلقى واحد، هادي سبحان الله كتمشي، داك الديكورات الاخرين كيبقاو، mais هاد الرشمه هادي اللي دايرين هما في هاد بغيت ناخذ زعما set كامل. صراحة بالنسبة الجودة اللي في هاد ال set هذا، اش نقول لكم، راه ثمن جد جد مناسب، طلع لي كله ما كاملاش 80 اورو كنظن الا عقلت ولا كدا 80. يعني فيه داكشي اللي بغيت هو اللي خديت فيه، فيه زليفات، فيه الطباصل، خديت الكبير وخديت الثاني نتاعهم، وفيه الكيسان، حيت شوية دايرهم اكسيو حتى ما شوية طالع، ولكن بالنسبة للجودة نتاعهم كنقسم بالله الا بحال نتاع H&M اللي غيطلع لكم، باش نقول لكم واحد الثمن مضاعف 4 المرات ولا اكثر. راكم عارفين H&M هذوك الطبيصلات نتاعهم كيديروا الواحد 15 اورو، تلقاو 19 اورو التبصيل. هادو دايرين واقيلا 3 اورو 50 التبصيل الكبير اللي من بعدو 3 اورو. المهم المجموع كامل طلع بواحد الثمن مناسب، بالنسبة لي انا جاني ثمن مناسب مقارنة مع الجودة اللي يعني كاينه في هاد ال service هذا كامل. المهم عجبني بزاف وحسيتو يعني شي حاجة نتاعتنا، يعني تواتى مع رمضان، تواتى مع الاعياد تاعنا، مع المناسبات ديالنا. زوين، يعني شي حاجة في ديك الرشمه قلت لكم بحال تاع الزليج البلدي، رشمه مغربية 100%، نفسها اللي كاينه في الطبيقات اللي كاينه في الطباصل. كتشوفوا معايا دابا، قربت الكاميرا باش تشوفوا معايا. شفتوا هذوك النجيمات هي اللي كاينه في الطبيقات، وكاينه حتى في سميتو في هذا ال set كامل كيف ما كتشوفوا معايا. غزال غزال والله، الكاميرا ما عطية الحق نتاعو، في الواقع احسن. انا في الواقع يعني حمقني حمقني، عجبني بزاف. داك البياض نتاعو زويون، داك ال doré اللي دايرين بالجنب زويون، واعر روعه، ما كاين ما يتقال صراحه، شي حاجة top. صافي هادشي اللي كاين، شاركت معكم دابا الحوايج تاع المغرب. انا ما شاركتش معكم كلشي كما قلت لكم في الاول، حيت جبت بزاف الحاجات من المغرب، من غير الخليع، من غير املو، من غير التقديه، من غير سميتو بزاف بزاف الحوايج، من غير الزيتون، العطريه، راكم عارفين، الصابون البلدي، الكيس، كلشي كلشي كنجيبو من المغرب. صراحة ملي كنمشي للمغرب وكتكون الطوموبيل، انا ما مشيت قلت لكم شي راجلي دا الطوموبيل، كنجيب اي حاجة كتخصني هنا اولا كنلقاها بواحد الثمن زايد هنا كناخذها من المغرب. الطوموبيل غادا غادا كنجيب كاع اللي خصني من البلاد. هذا ما كان، نتمنى نكون فتكم، واخا راني جيت معطلة عليكم بزاف، المونتاج درتو معطل كيف ما كتشوفوا معايا الفيديو. والله الا صورته نهار ثاني يوم في رمضان، ما كتابش نحط الفيديو حيت المونتاج كياخذ الوقت. اليوم عاد كتاب ندير المونتاج، ان شاء الله ما تقلقوش مني، وان شاء الله نكون عند حسن ظنكم في الفيديوهات القادمه، يعني نكون في الوقت ونكون يعني ما نكونش غائبة كثير علي بزاف عليكم. هادشي اللي كاين. بغيت نشكر من هنا في هذا الفيديو، بغيت نشكر كاع الناس اللي تفكروني باي حاجة بسيطة ولا كثيرة ولا قليله ولا كما كانت. المهم ماما مسكينه الله يخليها صحتها، حتى هي تقدات لي بزاف الحاجات. خالتي كما قلت لكم، فاطمة خت الزوج تاعي حتى هي مسكينه تفكراتني بزاف الحاجات، الله يكثر خيرها. خوتي مساكن حتى هما تفكروني بزاف الحاجات. صاحبتي بزاف تفكروني من المغرب، الله يكثر خيركم والله يجي فاش نرجعها لكم. واللي نسيتو يسمح لي، حيت دابا كندير في المونتاج شوية الدماغ كيكون شوية تالف. المهم دابا غادي نحاول ندوز نقدم هاد المعينات اللي جاوني من المغرب، نقدم فيهم المعسلات الرمضانية. شوفوا داكشي كيفاش غادي يجي باش تعرفوا ان الاواني كتزيد تشكر، سبحان الله، تشكر هذاك الماكلة اللي كتحط فيها. وهادشي اللي تقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا رب، تقبل منا صيام رمضان وقيامه، ويغفر لنا ويسمح لنا يا رب، ويشافي الاب ديالي يا رب، البسه لباس الصحة والعافية، ويشافي جميع المرضى يا رب. المهم نتمنى هذا الفيديو نكون فتكم بشي حاجة، واخا راه معطل بزاف على الوقت ديالو، ولكن قبلوا وصافي وسمحوا لي. ها هما المينات تاع المغرب ما شاء الله. شوفوا هذا كيفاش درنا له، درت فيه البريوه زوينين الصراحة، عجبوني هاد الطريقات هادو. هذا سلو، شوفوا كيف جا ما شاء الله، شباكيه محينشات. درت في هذا هاد الطريقة الخضراء ما شاء الله غزالين، يعني سبحان الله هاد المعينات هادو كيشكروا الماكلة، كيعطيوها واحد كتبان الماكلة زوينة فيهم، يعني كيزيدوا يزينوها. المهم هاد الفيديو هذا صورته نهار ثاني يوم في رمضان باش نكونوا واضحين. ها هو ال calendrier دايرة فيها رقم 2، يعني اليوم 2 في رمضان. مبخره ما شاء الله، هذا تحمق، مبخره خطيرة خطيرة. هذا هو هادشي تاع رمضان، محنشات، شباكيه، سلو، بريوات، تمر معمر. نتمنى نكون عجبتكم واخا ما عطلش فيا. هنا درت الصينية والكيسان، درتهم هنا حطيتهم، درت المصحف تحت، هذا كي حطيتها عجباتهم حطيتها تماك. هادو كنت خايداهم منين على ود رمضان اللي تحتهم ديك الرشمه، سبحان الله، نقولوا حنا رشمه مغربية ولا عربية. صافي هادشي اللي كاين. هادو هما الميعنات، ما درتهمش كلهم شاركت معكم، ما استعملتش كلشي. هادوك توجنات الصغار نستعمل في حاجات اخرين، كل حاجة في حاجة. ومن دابا انا حاليا استعملت معايا هادشي ووريتكم كيفاش استعملته. معسلات رمضانيه. الله.